كان العالم يستعد للحرب. هكذا انطلق العام 2022. الحرب بين روسيا وأوكرانيا قادمة لا محال. تهديدات أمريكية، صمت ونفي روسي، وتخوف من أوكرانيا، وقلق أوروبي. المشهد كان مثيرا للقلق، والجميع ينتظر الرصاصة الأولى. من سيهاجم وكيف ستنطلق الحرب؟ أمريكا تقول أن على بوتين التفكير من جديد، وروسيا تقول أنها لا تنوي الحرب ولا تريدها. أوروبا قلقة من حرب عالمية جديدة، والعالم بالكامل مضطربا من حرب أوروبا الجديد. وهذا ما حدث. الجميع يذكر ليلة 24 من فبراير عندما أطلق بوتين الحرب على أوكرانيا رسميا بعد حشد عسكري ضخم على حدودها استمر طويلا. انشغل العالم أكثر وأكثر، وباتت عناوين الصحف كلها تتحدث عن الحرب في كييف. لا مشاكل أخرى ولا حديث يدور. بوتين يغزو أوكرانيا، العنوان العريض لكل صحف العالم. وزيلينسكي يستنجد الغرب لإنقاذه وبلاده. لكن ما كان يحدث خلف الحرب الروسية الأوكرانية كان مهما للغاية، ولم يلتفت له أحد أبدا. صراعات وقلاقل حول العالم، والحياة لم تتوقف عند حرب أوكرانيا. فماذا حدث وما هي النتيجة؟ 6 أشهر على بداية العام 2022، أحداث وحرب ونزاعات كان أبرزها الحرب الروسية الأوكرانية التي باتت العنوان الأبرز لكل العالم. لكن وبعد أيام من انطلاق تلك الحرب تحديدا، كان لوكاشينكو في بيلاروسيا يفرض سطوته على الحكم، وذلك من خلال الاستفتاء الدستوري الذي عدل من خلاله عددا من مواد الدستور. مارس كان مليئا بالأحداث أيضا، ففي بدايته شهدت كوريا الجنوبية عهدا جديدا، إذ فاز مرشح المعارضة يون سوك يول بفارق قليل عن منافسه لي جاي ميونغ. جاءت الانتخابات الرئاسية في الوقت الذي تعيش فيه كوريا الجنوبية عددا من القضايا الحساسة، مثل الاقتصاد المتضرر من جائحة كورونا، والبرنامج النووي الكوري الشمالي، والتنافس المتزايد بين الولايات المتحدة والصين. وبعد انتخابات كوريا، شهدت تركمانستان هي الأخرى انتخابات رئاسية مبكرة فاز فيها سيردار بيردي محمدوف ليخلف والده في الحكم. وفي 18 من مارس كانت تركيا شاهدة على افتتاح أطول جسر معلق في العالم، وهو جسر جنق قلعة 1915 الذي يربط بين قارتي آسيا وأوروبا ويمر من فوق مضيق الدرنديل. الجسر الذي امتد على طول 4608 متر وصلت تكلفة إنشائه إلى 2.76 مليار دولار، وبدأت عمليات البناء في مارس من العام 2017 حتى تم افتتاحه عام 2022. كما شهد ذات الشهر حادثة مأساوية جنوب الصين، وذلك عندما تحطمت طائرة ركاب صينية وأدت لوفاة 132 شخصا. وفي أبريل التالي، وتحديدا في باكستان، سحبت الثقة من رئيس الوزراء عمران خان، ومن ثم انتخب شهباز شريف رئيسا للوزراء. وفي ذات الشهر جدد الفرنسيون ثقتهم في الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون بانتخابه لولاية ثانية في فرنسا. وأطلق إيلون ماسك في ذات الشهر الجدل حول شرائه لمنصة تويتر العالمية بصفقة وصلت قيمتها إلى 44 مليار دولار. مايو من ذات العام شهد وفاة رئيس الإمارات الشيخ خليفة بن زايد النهيان، وانتخب من بعده حاكم أبو ظبي الشيخ محمد بن زايد. خلال تلك المدة، وبينما كان العالم مشغولا في الحرب الأوكرانية، كان الاتفاق النووي الإيراني لا يزال مستمرا وتجري حوله المحادثات والنقاشات، لكنه في الواقع كان يموت سريريا يوما بعد يوم. فقبل شهر بالتحديد، عنونت BBC البريطانية أن الفرصة الأخيرة لإحياء الاتفاق النووي مع إيران لا تزال واردة. لكن بعد مرور الشهر بالكامل، خرجت طهران لتنتقد الوكالة الدولية للطاقة الذرية، ومن ثم أوقفت عمل كاميرات المراقبة بمنشأة نووية تتبع لها أيضا، وذلك في تحد للدول التي تتفاوض معها حول النووي. وفي إعلان رسمي لاستمراره بالعمل على المشروع دون توقف، فاليوم وتزامنا مع الحرب الأوكرانية
يقترب الاتفاق النووي من النهاية، لكنها ليست نهاية إيجابية لواشنطن والعالم، بل سلبية للغاية. كما تستمر الحرب في اليمن وسوريا، ويستمر الانهيار الاقتصادي في لبنان بشكل كبير للغاية دون توقف. لتتوقف كل تلك النزاعات ويتوقف الحديث عنها حتى حسم معركة كييف، فهل بات العالم مجبرا على دفع ثمن حرب روسيا وأوكرانيا؟ أم نقطة البداية والنهاية هي تحديدا في كييف؟